شكو بالدولعي؟ شكو هسه راح اقول لكم شكو. مهيمن علاء بالدولة. مهيمن. حبيبي. ابدعت امك، اريد سيت لتاحي. سيت لتاحي؟ انا ادري بيه شقاقي خنفشاري، اللتاحي ما جبت هاي. مالك حلاقه ولا تتدخل، اريد سيت لتاحي، عندك لو لا؟ عندي عمي، امرنا الله، بس تعال تعال يا معود، اطلع كلمت. صدق اللهم صل كبير. على محمد وال محمد. هو على اليمن اكو واحد بشهر السابع يلبسوه قاط؟ هذا مو قاط، هذا سوت. لك يا سود يا بيض، انت مخبل لو عاقل؟ يعني تعود ابو ازياء؟ واخر عمان اختار نروح تروح. هو انت من قلت لي اريد سيت لتاحي انا خفت من عندك. والله يا الله مكيف، عود فاتح محل مال ازياء، شلون الزي مالتي وال outfit الا التاحي. وهذا خبصتني بيه اللتاحي. اي هذا اللتاحي. من اللي لبسك هاي اللبسه؟ اني. انت ابو ملابس؟ انا ذواق. بعدين جاي علي. ذواق، انا ذواق، لا عبالك. انت بس شوف اكو شيء غريب، شنو فنك اذا عرفته. شنو هو؟ المناظر. زين، هاي ليش صفرة وهاي ليش خضرة؟ ها، الاصفر اللتاحي. اي. ويا الاصفر اللتاحي. زين. الاخضر اللتاحي. اي. ويا من؟ ويا حشيش. والله مو صوتك، ايش قد فلوسك؟ ايش قد؟ بسرعة. ستة واسماعيل. ستة واسماعيل. السلام عليكم عمي، ازياء مهيمن علاء للازياء المختلفة. اول سيل للتاحي طلع من مهيمن علاء. لا تضحك، شو تضحك على ذوقي؟ بربكم يا لحله، هذا السيتاني سويته اللتاحي لو سيته هو؟ بربكم انتم احجوا. سيت. عمي، عنوانه وين؟ الدولعي. الشارع العام. الشارع العام بالحرية. في مال لا عمي.